السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في فيديو جديد. فيديو تاع اليوم ولا الكور اللي غادي نبداوه اليوم هو الكور تاع الالغوريتميك ستركتور دو دوني، مخصص القسم سنة أولى رياضيات وإعلام آلي. راني نهدر بالعربية بزاف وغادي نهدر بالعربية بزاف على جال باسكو قاع لي زيتيديون اللي غادي يدخلوا بروميير اني ام اي ديجا يكونوا والفوا يقراو غير بالعربية، غادي تجيهم شوية صعيبة باش يدخلوا كيما نقولوا في الريتم تاع الجامعة، لكن غادي يكون الشرح باللغة الفرنسية ونعاود باللغة العربية هكا باش توالفوا. ماشي قال صاي عندكم عربية تكملوها عربية، لا، قالك تعلم لغة قوم تأمن شرهم. دوها فرصة انكم تتعلموا فرنسي او ميم طون ديروا رواحكم في قرايتكم، والشرح ان شاء الله ربي غادي يكون سهل بسيط. الكور غادي ينقسم القسمين، نظري وين غادي نقراو بهاد لو سيبور دو كور اللي راه هنايا، وعملي غادي يكون شرح بالورقة وستيلو ان شاء الله. نبداو على بركة الله بلا ما نطول عليكم. قبل ما نبدا في الكور ما تنساوش ديروا ابوني باش يوصلوكم كاع لي كور اللي يجوا، باسكو علاه مش غادي نديرو كاع 54 صفحة اليوم، غادي اشاك فوا نديرو بارتي من الكور، اشاك فوا نديرو كل مرة غادي نديرو قسم من الكور نشرحوه، غادي يكون نظري وغادي يكون كاين عملي. نبداو الكور تاع اليوم على بركة الله. الدرس تاع اليوم بسم الله، ها هو لا support de cours du module algorithmique et structure du données de des données première année MI، وهذا تاع السيمستر الاول algorithmique et structure du données 1. نبداو بسم الله. على فكرة الكور هذا a été préparé par دكتور عمار بوشريط، يعني مع هذا الكور خدمه لنا وجده لنا هكا في سو فورم بي دي اف، وجده لنا في هذا الفيشي اللي نخدم به، هو فيشي ان فيشي بي دي اف. اذا الكور قلنا خدمه لنا سموه دكتور عمار بوشريط، نشكروه ونبداو على بركة الله. ما نطولش على بالي طولت عليكم بزاف، ديجاكم تشوفوا لاني 2020-2021. ها هو لا الفهرس كما نقولوا، ولا سموه سومير، لو سومير. هذا هو عندنا الشابيتر الاول هي انتروداكسيون جينيرال، مقدمة عامة، غادي تقراو نوري لكم فيها الشيء على الانفورماتيك، سي كوا ان انفورماتيك، سي كوا كاسكو لانفورماتيك، كاسكو لانفورماسيون، لي اسبيكت دو لانفورماتيك، اركيتكتور ماتيريال دان اورديناتور. هذه مقدمة غادي كاع نشوفوهم بالتفصيل. نبداو. عندكم الشابيتر 1 يعني عن الوحدة الأولى والوحدة الثانية، وكل وحدة عندها دروس تاوعها. ها هو لو كور تاعنا ماهوش طويل بزاف، فيه 54 صفحة وغادي نقراوه بشوية. نبداو انتروداكسيون جينيرال، قالك نوت بريليمينير يعني كيما نقولوا التقديمة ولا عبسة كيما هكا. غادي نقرا ونعاود نترجم. اوكي. Le contenu du cours du module algorithmique et structure du données est principalement destiné aux étudiants de première année MI du département de mathématiques de la faculté des sciences exactes de l'université de l'Oued. نقطة. قالك المحتوى تاع هذا الكور ولا تاع هذا الموديول structure du données et algorithmique et structure du données هو مخصص لطلبة سنة أولى MI تاع ديبارتمون تاع الرياضيات كيما يقولوا لا فاك تاع سيونس اكزاكت de l'université de l'Oued تاع l'université تاع الواد. a été rédigé avec un grand soin et compte d'une approche pédagogique simple soutenue par des exemples pour assurer le maximum de clarté sans négliger la précision et la rigueur nécessaires. يعني قالك خدمنا لكم درنا لكم فيهم des exemples باش تفهموا اكثر ويعني تفهموا بدقة اكثر. هذه هي. Par conséquent que nous allons présenter dans cette première version، هاد la première version، هاد كيما نقولوا
هذا السيبور هذا الأول اللي خدموه du cours une introduction complète à l'étude algorithmique des algorithmes informatiques. غادي تبدو تقروا فيهم les algorithmes informatiques. un algorithme بعد غادي نعرفوا c'est quoi un algorithme. دو هاد لو مو كيما راه، دو هذه الكلمة كيما راهي algorithme ولا نجمو تقول خوارزمية بالعربية منسوبة للعالم الخوارزمي اللي جاي من بلاصة اسمها خوارزم. هادو لي زالغوريثم شتاهما هاد الخوارزميات شتاهي هما طرق. قال باغ اكزومبل باغي تصنع كاطو هاش يليقلك هاش يليقلك هاش يليقلك هاش يليقلك عندك دي زونطري اللي هما عندك دي زونطري ولا مدخلات اللي هما المقادير، وعندك دي زورتي اللي هو الكاطو واجد. هذه هي الغوريثم ابسط تعريف ممكن تعرفوه. نزيدو غادي نشوفو كلشي بالتفصيل من القدام ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله ما نكونش نقوي عليكم في الهضره. اي حاجه اي رومارك ما عجبتكمش في الكور حطوها لي في لي كومونتير. جو سوي بريت باش نسمع. انا ماذا بيا نصحح كاع الاخطاء اللي نديرها لكم، ماشي اخطاء معلوماتيه ولكن طريقه. كاين اللي يتقبل طريقه وكاين اللي ما يتقبلش. انا ماذا بيا تحطوا لي كاع لي رومارك في لي كومونتير واي حاجه ان شاء الله غادي نجاوبكم عليها. نكملوا بنطولش بزاف. فوالا راني هنايا. قالك de nombreux algorithmes ils sont présentés et étudiés en détail. في هذا الكور غادي كاين بزاف تاع لي algorithmes راهم محطوطين وندرسوهم بالتفصيل de façon à rendre leur conception et leur analyse accessible aux étudiants de première année. يعني باش نوصلوا لمرحله وين كاع لي étudiants تاع première année يولوا يعرفوا يكتبوا لنا ان algorithme يفهموا هاد لي algorithmes بيان اللي راهم في ديك الكور. نزيدو قالك autrement dit l'objectif principal الهدف الأساسي de ce support تاع هذا السيبور تاع هذا الكور est d'exposer en douceur les concepts de base de l'algorithmique. يعني باغي نفهموكم بطريقة جيدة المفهوم تاع ولا قاعدة تديروا قاعدة جيدة في الالغوريثميك باسكو علاه كاع الانفورماتيك مبازي على الالغوريثميك. فيسبوك باش خدموه داروا دي زالغوريثم، الواتساب باش خدموه هو دي زالغوريثم وحولوها بروغرام. اي برنامج راكم تشوفوه في الميكرو ولا في التليفون ولا في اي حاجة الكترونية مخدومة اول حاجة بداو بها الغوريثم. خدموا له الغوريثم، خدموا له مراحل وجدوهم كتبوهم بيان كوم يلفون بعد حولوها بروغرام. نزيدو كونتكست سيانتيفيك نبداو بسم الله. كاسكو لانفورماتيك شتا هو لانفورماتيك؟ قالك لو مو انفورماتيك كلمة لانفورماتيك est un nouveau terme هي كلمة جديدة proposé par Philippe Dirufus en 1962. بروبوزاها ولا حطها لنا هذا السيد اللي اسمه فيليب هذا العالم في سنة 1962 pour désigner le traitement automatique باش تعبر لنا على كلمة traitement automatique des informations يعني المعالجة الأوتوماتيكية للمعلومة. En effet, il est construit sur la contraction des deux mots comme suite. يعني كلمة informatique هي لبينا l'informatique هي l'informatique. هذه info نجمو نديرو inform جاية من كلمة informa ولا informa من كلمة information. automatique داو هذه تيك لصقوها هنايا رجعت informatique. نزيدو ce néologisme a été ensuite accepté قالك هذا الهضرة تاني a été accepté par l'Académie française en 1966. كاين واحد الأكاديمي في فرنسا 1966 تاني تقبلت هذا لو مو ولا تخدم به. et l'informatique est devenue officiellement la science de traitement automatique de l'information. يعني رجعت قانونيا كما نقولوا officiellement la science العلم du traitement علم معالجة الآلية للمعلومة ولا الأوتوماتيكية للمعلومة. معالجة الآلية يعني الآلة هي اللي تعالج لنا المعلومة.
هذه العملية يسموها l'informatique. Où l'information est considérée comme un concept des sciences de la communication et aussi un support bien capable de produire de connaissances. اش قال لك هنا؟ قال لك où l'information est considérée حيث المعلومة تعتبر مثل مفهوم comme un concept des sciences مثل مفهوم علم يدرس الاتصال وهي أيضا وسيلة قادرة باش تنتج لنا معارف. يعني هذا العلم كامل الانفورماتيك هو علم يختص بمعالجة الآلية للمعلومة. هذه هي الانفورماتيك. الانفورماتيك شتاهي كي يقولك واحد الانفورماتيك سيتادير كاينة حاجة، كاينة آلة هي اللي دير لنا خدمة. هذيك هي الانفورماتيك. كاينة آلة راهي دير لنا خدمة، يتعالج لنا معلومة وتعطينا معارف وتعطينا نتائج وتعطينا كيما نقولوا دي ريزولطا. ان شاء الله تكونوا فهمتوا اي حاجة حطوها في لي كومونتير. قالك le mot français informatique n'est pas un seul véritable mot équivalent en anglais car les États-Unis on parle de computing science. يعني الانفورماتيك كلمة c'est un mot français، هي كلمة فرنسية بصح في les États-Unis en anglais ما نقولوش الانفورماتيك، نقولوا computing science science de calcul يعني علم الحساب. alors que l'informatique est admis par les Britanniques. بصح في بريطانيا ما نقولوش computing science، لا نقولوا informatics. فوالا يعني كل دولة على حساب اللغة تاعها كي تسمي. الفرنسا يقولوا l'informatique avec que colon à la fin. في امريكان يقولوا computing science. في بريطانيا اش يقولوا؟ لانجلتير يقولوا informatique. c'est un mot anglais. نزيدو donc définition 1. l'informatique est نرجعو نديرو ريزومي في الهضره اللي كنا نقولوا فيها دروك. l'informatique est la science du traitement automatique de l'information. نورمالمون دروك هذه الهضره اللي نقول فيها بالفرنسي راكم فهمتوها. l'informatique est la science du traitement automatique de l'information هي بمعنى l'informatique هي العلم المختص بالمعالجة الأوتوماتيكية ولا المعالجة الآلية للمعلومة. autrement dit c'est يعني بطريقة أخرى c'est l'ensemble des théories des méthodes techniques. هادو كاع 3 صوالح كيف تقريبا ولا كما نقولوا هي مجموعة النظريات والطرق والتقنيات المستعملة من أجل معالجة الآلية للمعلومة. صحيح؟ autrement dit بطريقة أخرى يريد أن يقول بمعنى هذا الترجمة تاعها c'est l'ensemble des théories هي مجموعة نظريات des méthodes طرق et techniques تقنيات utilisées مستعملة pour من أجل le traitement automatique المعالجة الآلية de l'information للمعلومة. l'information هي المعلومة à l'aide des machines électroniques بمساعدة آلات إلكترونية. آلات des machines électroniques آلات إلكترونية بين قوسين هدايلك يعني رانا نهضروا على لي زورديناتور. d'après la définition de l'informatique انطلاقا من تعريف l'informatique on trouve de nouveaux mots نوجدوا زوج تعليمو جدد زوج كلمات جدد qui sont اللي هما l'information et l'ordinateur. عندنا زوج صوالح. donc c'est quoi l'information؟ شاهي المعلومة. ماذا نقصد بالمعلومة؟ qu'est-ce que l'information؟ ها السؤال فوق. qu'est-ce que l'information؟ afin de répondre à cette question من أجل الإجابة على هذا السؤال on propose
d'évoquer et de tenter de clarifier les notions de données et l'information en posant la question suivante. قال لك باش نجاوبوا على هذا السؤال لازم نهضروا ونوضحوا كلاريفي شتا هي لا النوسيون كي نقولوا نوسيون معنى تاع لا دوني وين تنقولوا على حاجة هذيك دوني ان دوني معطيات وين تنقولوا عليها سيت اون انفورماسيون يعني راهي معلومة. دونك quelle est la différence entre une donnée et une information شنو الفرق بين دوني وبين information. une donnée نقولوا معطيات information معلومة. selon le ويكيبيديا كاع تعرفوا ويكيبيديا كون تروح كاع كنتو ديروا بحوث وفي الليسي وتروحوا تحوسوا في الانترنت تخرجوا من الويكيبيديا. هذا موقع اسمه ويكيبيديا. قالك une donnée est une description élémentaire d'une réalité. C'est par exemple une observation ou une mesure. يعني قالك لا دوني هي description élémentaire هي شرح élémentaire كي نقولوا فرعي ولا d'une réalité. يعني مثلا نعطيكم مثال باش تفهموا. مثلا نقولوا نديروا 24 هذه par exemple قالك une observation une mesure. يعني نتوما كي تبغوا ديروا تجربة وتروحوا مثلا تقيسوا درجة حرارة المياه. كي تقيسوا درجة حرارة المياه هذيك درجة الحرارة هذيك دوني هذيك معطيات هذيك اسمها معطيات. لو terme donné est une هاي نرجعوا نزيدو هنا باش تفهموا أكثر. قالك le terme donné est un terme général qui représente une notion abstraite. يعني يعطيك حاجة est un terme général qui représente une notion abstraite où une donnée peut être un paramètre, une valeur, un nom, une image, un résultat direct d'une mesure. يعني هذيك لا دوني ما تكونش عندها معنى هي رقم قال مثلا 22 24 حمد ما باليش انا اسماء. هو نعطيك اكزومبل هنا قال لك باغ اكزومبل peut être un قال لك قادرة تكون بارامتر قادرة تكون enfin le terme paramètre ومازال من بعد تولي تفهموها غاية ولا بارامتر. يعني قال لك هنايا قال لك comme une valeur un nom une image. هذو valeur هي قيمة قادرة تكون قيمة قادر يكون اسم قادر يكون إيماج قادر يكون نتيجة مباشرة دون ميزور. يعني دخل محمرار في الماء وتشوف شحال لا ميزور هذيك اللي قريتها هذيك القيمة اللي قريتها هذيك يسموها معطيات يسموها دوني. اون دوني نا اوكي سيغنيفيكاسيون ما عندها حتى معنى اي سوا اون سوا. يعني هي بذاتها كي تقول مثلا درجة الحرارة مثلا تقول 24 درجة هذه دوني بصح ماكش عارفة تمام. بصح كون تقول اليوم 6 أكتوبر درجة الحرارة 24 درجة هنايا راهي هذيك القيمة راه عندها معنى. بصح كون نقولوا 24 درجة وحدها ما عندهاش معنى. نزيدو باش تفهموا اكثر. قالك اون دوني نا اوكين سيغنيفيكاسيون ما عندها حتى معنى اون سوا. يعني هي ذاتها ما عندها حتى معنى. يعني كون نقولوا 24 درجة وتحطوها هكا ولا تكتبوها في ورقة يجي واحد اخر يقرا 24 درجة بصح ما يفهم والو. مي كون elle est placée dans un contexte مي تحطها في محتوى وتحطها في بلاصة ou une plusieurs données devient une information. يعني كون نقول لكم درجة حرارة الغد لسبعة أكتوبر درجة حرارة الغد غادي تكون إن شاء الله بإذن الله 24 درجة. هنايا هذيك 24 درجة راهي عندها معنى هنا ولات لنا معلومة. بصح ما قبل كانت 24 درجة ما عندها حتى معنى. يعني أنا كون نجي نقول لك 24 درجة تفهم أنت بتفهم والو. بصح كون نقول لك غدوة إن شاء الله 24 درجة حرارة الجو غادي تكون درجة حرارة الجو 24 درجة هنا تولي مفهومة وتولي هنا تولي لنا معلومة. هذا هو الفرق بين une donnée و une information. une donnée c'est une valeur هي قيمة
هي معطيات ما عندها حتى معنى، مي كون ندخلوها في جملة ولا ندخلوها في سياق ولا كيما نقولوا هنا نقولوا من كيما هنايا ها هو التعبير تاعها بالفرنسي باش تعرفوا ديريكت مي quand elle est مي مي يعني ولكن quand elle est متى وضعناها placée elle est placée dans un contexte elle devient هيالا une donnée ولا بزاف تاع ولا ou plusieurs هيالا des données devient ولا deviennent une information تولينا معلومة. Autrement dit, les données permettent de produire des informations. بمعنى آخر المعطيات تسمح لنا بإنشاء معلومات. يعني انطلاقا من هذيك المعطيات نصنعوا معلومات. يعني المعطيات من يولي عندها معنى تولي لنا معلومة. مختصر. Par exemple, قالك dans une enquête, par exemple, في enquête, par exemple, les enquêteurs partent recueillir des données sur les terrains et le traitement de ces données fournit des informations. صح خصنا مثال واضح. Quelqu'un trouve un mot écrit sur papier. Voilà كيما هذا هنا قالك quelqu'un trouve un mot écrit sur papier sur un papier صاب اسم محطوط في ورقة. Pour lui ce mot n'a aucun sens. قالك بالنسبة ليه هذا الاسم ما عنده حتى معنى. Mais si on lui dit que ce mot représente le nom du major du promo du première année MA, ce mot devient une information. Mais قالك كنا نخبروه نقولوا بلي هذا لو نو هو تاع الماجور دو برومو تاع première année MA. قالك هنا يولي هذا الاسم ولا ديك الكلمة اللي صابها في الورقة عندها معنى. صحيح. المثال الثاني راه واضح أكثر. في المثال الأول قالك في المثال الأول باش ما نفوتوش قالك dans une enquête par exemple في enquête من نكونوا نديروا في enquête قالك les enquêteurs partent recueillir des données sur le terrain. غادي يدو معطيات من التيران من يروحوا من يبغوا يديروا تحقيق يروحوا يدو كيما نقولوا الأدلة ولا صوالح كي يدوهم ومن بعد قالك كي يتريتو هادوك الأدلة في النهار الأول تكون الأدلة معطيات ما عندها حتى معنى يصيب شعرة يصيب مع باليش أنا يصيب صوالح بصح ما عندها حتى معنى مي كي يديها ويتريتيها ويدرس صوالح غادي يلقى فيها تولينا هادوك لي دوني يولو هما معلومات يولو عندنا دي معلومات. En conclusion on peut dire qu'une information قالك نقدروا قالك en conclusion يعني ختاما بين نختموا هذا البارتي. En conclusion, on peut dire qu'une information نقدروا نقولوا une information est une donnée هي معطيات à laquelle on attribue un sens. يعني هي معطيات ونزيدوا لها معنى ou une interprétation ولا شرح. يعني هذيك المعطيات كي نشرحوها ونفهموها شتا هي لا تولي لنا معلومة. سي بون. دونك شوف شحال راه الوقت. دونك غادي نحبس الكور هنايا رانا 23 دقيقة. ان شاء الله تكونوا فهمتوا كما قلت لكم خاوتي اي حاجه اي رومارك خاصكم تزيدوا تفهموها النوت في الكومنتير. ميرسي بوكو بور فوتر انتونسيون. شكركم على المتابعه تاعكم. ما تنساوش جيم بارطاجيو لو كور مع صحابكم باش الكامل يستفادوا. ابونيو في لاشين وميرسي بوكو على بروشين فوا بالتوفيق للجميع ان شاء الله.